اهلا بيكم. النهارده هنتكلم عن موضوع مهم جدا، وهو ازاي توثق عقدك بشكل قانوني علشان تحمي كافة حقوقك وتضمن ان العقد ليه قيمة قانونية لو حصلت مشكلة لا قدر الله فيما بعد. وخلينا نبدأ الاول، هو ليه اصلا العقد لازم يتوثق؟ لما يكون موثق بيكون ليه قوة قانونية قدام المحكمة في حالة نشوء اي نزاع لا قدر الله. يعني لو حصل خلاف او الطرفين او الطرف الاخر ما نفذش التزاماته، العقد الموثق هيكون مستند قانوني يثبت حقك بسهولة. طيب، ايه الشروط اللازمة في صيغة العقد القابل للتوثيق؟ بكل بساطة في شروط شكلية لازم تكون موجودة عشان العقد يكون قابل للتوثيق. أولا، يكون العقد محدد فيه هوية الطرفين بدقة، فلازم نثبت هوية كل طرف في العقد، زي مثلا الاسم كامل زي ما موجود في البطاقة أو جواز السفر، بالإضافة إلى عنوان الطرفين لازم يكون موجود في العقد، وأي وسيلة تواصل أخرى متوفرة زي الموبايل أو البريد الإلكتروني. والمعلومات دي بتضمن إن محدش يقدر ينكر هويته أو يدعي إن العقد لا يخصه فيما بعد. ثانيا، وضوح التفاصيل، بمعنى لازم تكتب موضوع العقد بوضوح، أو لازم يكون مكتوب موضوع العقد بوضوح سواء بيع أو إيجار أو شراكة، ونحدد بدقة حقوق والتزامات كل طرف والمبالغ المتفق عليها ومواعيد التنفيذ وشروط الدفع وأي شروط إضافية أخرى متفق عليها فيما بينهم. كل بند لازم يكون مكتوب بشكل واضح وبلا أي غموض عشان يقلل فرص الخلاف فيما بعد. ثالثا، شيء مهم جدا، التوقيع على كل صفحة من العقد. لازم كل الأطراف يوقعوا على كل صفحة من العقد، مش بس في آخر ورقة، لأن ده بيأكد إن الكل موافق على كل بنود العقد ومفيش أي تعديلات اتعملت من وراء أي طرف من الطرفين، وده بيدحض أي ادعاء منهم فيما بعد بالجهالة لا قدر الله في حالة حدوث مشكلة. رابعا، التوثيق الرسمي. بعد التوقيع العقد لازم يتوثق في الشهر العقاري أو في الجهة المختصة على حسب الاتفاق اللي تم ما بينهم. التوثيق الرسمي بيدي للعقد قوة تنفيذية وبيخلي العقد معترف بيه قدام الجهات الحكومية والمحاكم وأي جهة قضائية. طيب، ممكن حد يسألني إمتى يكون لازم التوثيق ويكون حتمي؟ بكل بساطة لما يكون في أمور مالية أو التزامات كبيرة مترتبة على هذا التعاقد، زي عقود بيع وشراء العقارات، عقود الإيجار طويلة الأجل، أو عقود الشراكة التجارية. في الحالات دي التوثيق بيكون ضروري جدا عشان تحمي نفسك من أي مشاكل ممكن تحصل في المستقبل. وفي الآخر، لو محتاج تعرف تفاصيل أكتر أو عندك أي استفسار قانوني، ممكن تتواصل معانا بشكل مباشر أو تستعين بزميل محامي قريب من مكان سكنك، وده هيساعدك ويوضح لك الإجراءات القانونية الكاملة الخاصة بتوثيق العقود. شكرا جزيلا لحضراتكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة. بالغ تحياتي، أحمد رمضان المحامي. السلام عليكم.